بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك ربنا لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء الحسن كله. إخوتي المشاهدين، ألتقيكم اليوم في موعظة علمية موجهة إلى المجتمع الإنساني كله. تهدف هذه الموعظة إلى مناقشة قضية وحقيقة من أهم القضايا والحقائق التي خلق الإنسان من أجلها، ومن شأن هذه الموعظة الحسنة أن تصلح سلوك الإنسان وأن تدفع بالإنسان إلى أمن المجتمع وإلى سلامة المجتمع. يقول ربنا في هذه الموعظة مخاطبا الناس جميعا: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث، يعني يا أيها المخاطبون من بني آدم جميعا، إن كنتم في ريب وفي شك من البعث، من القيامة، من النشور، من الحشر، من السوق إلى الموقف العظيم، إذا كانت أدلتكم لم تكتمل فتعالوا بنا إلى أدلة علمية إذا أنتم استوعبتموها وهي في مجال تخصصاتكم متوفرة، فإنها ستدفع بكم إلى الإيمان بيوم البعث، وهو يوم الحساب ويوم الجزاء الذي يحاسب الله فيه الناس على أعمالكم. ما هو الدليل الذي تحدثت عنه هذه الموعظة الكريمة وقدمته إلى العلماء وإلى غير العلماء من عوام الناس؟ قال الله تعالى: إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب. خلقنا الله في البداية من تراب، وهذا التراب أضاف الله إليه الماء فأصبح طينا. ومن المعلوم كما يقول علماء الكيمياء وعلماء الأبحاث إن العناصر المكونة لجسم الإنسان هي نفسها العناصر المكونة لتراب الأرض. خلقناكم من تراب، ثم من نطفة، والنطفة هي ماء الرجل وماء المرأة. وكلمة نطفة هي الشيء القليل، الشيء العظيم في شأنه، الشيء المهم، لأنه سيكون منه إنسان ذو عقل وذو تفكير وذو إحساس وذو مشاعر وذو نورانية عالية، يستشرف أنوار الملأ الأعلى، يؤمن بربه وهو غيب سبحانه وتعالى، ينزهه عن النقائص كلها. النطفة هي تلك الأجزاء الدقيقة جدا من ماء الرجل ومن ماء المرأة. العلم يقول عنها عند الرجل اسمها الحيوان المنوي، وعند المرأة يسميها البويضة. تجتمع هذه النطفة بهذه البويضة مكونة النطفة الأمشاج، أي النطفة المختلطة، فيها صفات الأب، فيها صفات الأم، فيها صفات الآباء والأجداد إلى آدم عليه السلام، فيها من كل أجناس الأرض ومن كل ألوان تربة الأرض، من خلال النبات الذي يأكله الإنسان والطعام الذي يجمعه الإنسان في غذائه. فإنا خلقناكم من ماذا؟ خلقناكم من تراب، ثم من نطفة، ثم من علقة. والعلقة مأخوذة من علق يعلق، الشيء الذي علق في غيره. فالنطفة إذا دخلت في الرحم فإنها تموت إذا لم تعلق، يعني إذا لم تتصل بالرحم، لأنه بدون تعلق تموت هذه النطفة، لا يكون لها مصدر غذاء،
ولا مصدر تغذية. ومن هنا فإن الله سبحانه وتعالى لأهمية مرحلة العلقة سمى سورة كاملة هي أول ما نزل من القرآن الكريم سماها باسم العلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. ثم تأتي المرحلة الثالثة أو الرابعة من مضغة، والمضغة هي قدر ما يمضغه الإنسان، والقرآن سماها مضغة لأن الشيء الذي يحتاج إلى مضغ لا بد أن يكون كتلة قوية، والمضغ يترك على هذه الكتلة علامات. وكذلك في مرحلة المضغة تبدأ الأعصاب وتبدأ مظاهر جديدة تدل على أن هذه العلقة تحولت إلى مخلوق جديد. ثم يقول ربنا سبحانه وتعالى: من مضغة مخلقة وغير مخلقة. ونحب أن نختم كلامنا ببيان الفرق بين المخلقة وغير المخلقة، لأن هذا دليل علمي كبير على ماذا؟ على البعث وعلى قدرة الله على البعث. فالمضغة المخلقة يعني الخلايا خلايا اوريدي جاهزة للعمل دايركت، للعمل المباشر. وهناك خلايا مضغة غير مخلقة هي ستاند اب، خلايا ستاند اب يأتي زمنها كلما قطع الإنسان مرحلة من حياته. فمرحلة الطفولة فيها مضغة مخلقة، أما مرحلة الصبا فإن هناك مضغة غير مخلقة ستظهر مع الصبا، وفي الشباب مضغة غير مخلقة تخلق مع الشباب، بالإضافة إلى ما يسمى بالاستبن وما يسمى بالاحتياطي وما يسمى بالمخزون الاستراتيجي. عندما يحتاج الإنسان إلى دم وعندما يحتاج الإنسان إلى خلايا بسبب تلف بعضها، فإن الله سبحانه وتعالى يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، وتلك هي المضغة الغير مخلقة. شنب الإنسان، شاربه، لحيته، أين كانت وهو صغير؟ أين كانت وهو صغير؟ اسمها مضغة موجودة ولكنها غير مخلقة. السرطان والعياذ بالله عندما يظهر على الإنسان في أي سن، أين كان؟ هو في مضغة غير مخلقة. أسأل الله التوفيق، وأسأله في هذه الموعظة الهداية، وأستودعك على سؤال فحواه: كيف فهمت تدليل القرآن الكريم في هذه الموعظة على قدرة الله سبحانه وتعالى على بعث الناس يوم القيامة؟ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.